شوية كبره. اي شلون هاي تبين هيك تطير. صورني اهم شيء صور. 85 مخليف من ضمن تقريبا 150 فرخة. هاي مستهاجه واقل منها واقل منها. هاي المخاليف. المخاليف نقصت هواية طيور اغر وزلفين وطيور مرتبه راحت منها هواية. الصفراويات وهاي الطيور الوجبة الاولى مستهاجه حتى مزاويج. اي هاي الطيور قناعتنا بها هاي بعد العالم مهما كان احسن من العالم. الحبيش والمشوارين والخنجريات وقعد قال لك اني واني عدي. زين صورنا امات العام امات الشوامل ام الشوامل هسه نبي يقولون لنا بيها وين كان التصوير ما ندري بيه. ليش يابا وين وديتوه؟ هاي الطيور مال هالسنة هاي الطيور مال هالسنة هاي ثلاث وجبات. اما تنخاف ناس تقول ما شايفين 85 مخلف. لا ثلاث وجبات ركضت على شكل ثلاث وجبات. بين صفور هاي الطيور. ما موسم الا خلينا نشوف لنا واحد خوش وليد نشيلها نعطيه وندب غيرها احسن من ما الناس اللي ما تقدر يقولون لنا يابا انت ما تقول لي من تبيعها ما تنقهر ما هذا علي ما ننقهر. انا طيور بايعها، انا طيور اسوي غيرها، عندي استعداد اسوي غيرها. واكو ناس نايمة عليها حقهم، هي حقهم هذا السؤال اللي يسالوني به حقهم، لان الطيور اكو عالم بسطوحه 5 سنوات و3 سنوات ويصيح للغريب. حقهم يعني من يقول لي يا ابو نور ما تقول لي من تبيع الطيور من يعبوها وانت تعبيها متى هذا ما ترجيك من يعبوها على اليمين. وهذا من يقول لي هيك يدري بنفسه ما يسوي طيور هاي أما العام شوية حكينا حكاية هم عيب، هم ما قلنا كنا شوية ضايجين، ما قلنا حشا الزينين وهاي اليوم قلنا جماعة جواعة. أنا قاصد كم واحد مو يعني، وفعلا هي مو فعلا بكل منطقة اكو جواعة، فعلا بكل منطقة اكو جواعة. زين؟ فعلا بكل منطقة اكو جواعة، وفعلا اكو جواعة، 10 زينين. اكو ناس معدودين لا يقارب بهم حسبة 10 هيك بالحلة كلها. أما البغاويين صاروا أحسن من الداخل. أما عندهم طيور قوية ويربون فريق ويربون هذا، بس أنا ما كاتلني غير أبو الخنجرليات وأبو الكوارين. أغر من قارة أسود وقال لك هذا فول، أشقر قال لك هذا حني، وقاعد ويحكي واني ومالاتي وطبن وراحت كذب. تقعد الصبح تريد طيور تفوت ماكو، مو تنطشها كم واحد نياشين زوج حمر، هم مو نياشين الحمر مو فد هذا. طيب طيور طيور. مو طير علامة. وخر علي هيك وخر. هاي انه جتنا عليها الشغلات الانترنت. هذا البرج ايه. شغلات الانترنت جتنا تقريبا حسبة 8 طيور 9 طيور نقصت بالانترنت. هاي شو تسوي للعالم؟ ما تقول لي شو تسوي للعالم؟ صديقك وسلم ويقعد وياك وايك ومشلى طير، قولوا له اريد 25. انا على ابوك يابا حتى ال 25، هذا جوعي يوم مو جوعي، هذا جوعي ابن جوعي. واحنا الحمد لله والشكر كلها تعرفنا، لا ناخذ طير ولا ندخل بيه. بالاخص انا الطير ما اخذه. ها قبل فترة ولد صديق كمش صفرة نص صفر بالريشتين وصارت بالخمس ترياش وقعدت قبل يومين. ما يصير، طير ما يصير. خليها تحط طير؟ ايه خليها تحط. هاي الطيور بيها صفر، خابطيها بنادير العصر، خابطيها بالشاوي، وهمكم شو من عندها توافينا، لان البارحة رقعناه فحل، ورقعناه قبل كم يوم زاجر فرخة، كمش الاثنين قام يتفخفخ. وين تلقيه؟ ما تقول لي وين تلقيه؟ حاط الطيور على راسه، وين تلقيه؟ هاي مالتنا تتعنى عليه، تروح تخبطه وتجي. قاعدين بالسطوح، حاطين صواريخ وحاطين تشينكو وحاطين هذا، ما يستحون. لا يعرفون واحد يتونس، لا يعرفون هذا ابد، بس يريد يكمش. والله كمشت حني، والله كمشت غاب حقه، لان ما شايف، ما شايف، وين شايف حني؟ شايف غار، شايف طير مرتب، ما شايف حقه من يقول هيك. لان ايش عنده هو؟ عنده زواجر، عنده 2 خنجرليات، عنده 7 كوارين، عنده 10 ديولة خمري. هاي حقه هو هذا من دا يقول هيك وهذا. لا تصدق واحد عنده طيور قوية وصدق براجي يحكي يقول عندي وعندي، لا هذا شايف وعايف. بس انت خوفك على ما شايفين، الما شايفين شوية دا يدقون. قرب عليها هي هاي رقم شو تسوي؟ هاي قابليتنا للطيور هاي، لو يمكن شو ما مقتنعين بيها من جمالها من هاي، ما ادري. لو وين تلقي هسه؟ عند من تلقيه طيور؟ هاي الطيور ما سنة اللي خلينا نشوف لنا واحد خوش وليدين نشيله نعطيه اياه ونربي غيرها.